صباح الخير على أحلى متابعين، وأهلا وسهلا فيكم كلكم. إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتم عم تشوفوا هذا الفيديو. هلأ بداية حبيت أتشكركم من كل قلبي على دعمكم إلي امبارح. شكرا على الكلام الحلو مثلكم، شكرا على لباقتكم، شكرا على لطافتكم والأكابرية بالكومنتات. عن جد كلكم ذوق. كلامكم كتير قواني، كتير تحمست. ما بتتخيلوا كمية الطاقة والقوة اللي عطيتوني إياها. تشجعت كتير لحتى أنزل فيديوهات ونبقى على تواصل دائم. هلأ اليوم بدي شارك معكم يومي من الصبح للمساء، ويلا خلينا نشوف الفيديو سوا. نزلنا على تشارشي أنا وعلوش. صاير في تنزيلات، فقلنا بنجي نتفرج ونشوف. رح نفوت على محل فيشنا. هو موديلاته حلوة، نوعيتهم عادية، بس أسعاره تقريبا كتير معقولة. فهلا رح ندخل. صراحة جوعنا كتير، فجينا ناكل عند هذا المحل، سيميت. هلا هذا معروف كتير، طيب عنده السيميت. كتير بحب هيك نوعيات المحلات. أولاً بضاعتهم حلوة، كمان بيعملوا عروض حلوة. هلأ هون هي العبارة، كاتبين إنه بتاخدي 3 قطع، بسعر قطعتين، فعروض حلوة وكمان بضاعته كتير حلوة. هو محمص بيكون كتير طيب، بيتاكل جنب القهوة مع انه مالح يعني، بس طعمته كتير طيبة، بنصحكم تجربوه. Neyse kime anlatayım? Önce Ceba'ya döneyim de hala geri göndereyim. Bir afra tafraya girdi. Her yere orada da kamera çalışıyor dedi. Kameraya girdiler. Şimdi seni yaptığını dedi. Yani senden sonra هذا المحل كتير حبيت بضاعته، موديلاتهم حلوة والبلوزات كتير نواعم، وأي قطعة بتاخديها سعرها بين 7 ليرات ل 8 ليرات، يعني كتير رخيص وأسعاره حلوة وموديلاته كمان حلوة، ألوان ألوان. يعني إذا أجاكي حدا بالبيت كمان بلتبسوا، يعني حلوة. هلا في هذا المحل اكسسوارات، أنا كتير باخد من عنده، كتير عنده شغلات حلوة، وأسعاره كتير حلوة. يعني عنده كتير موديلات، بس عن جد نصيحة، يعني ما تاخدوا من المولات لأنه الأسعار بتكون أضعاف. يعني هلا هذا الطوق نفسه أنا شفته بالمول، هلا هون قديش سعره؟ 15، شفته بالمول ب35، يعني فرق كتير كبير، ونفس الموديلات ونفس البضاعة ما بتختلف يعني. هون عنا ساعات، هون قسم الحلاقة. هلا هاي مجموعة الحلاق كلها 5 فيها ب10 ليرات بس، كتير حلوين. هلا جينا على هذا المحل، عنده كتير موديلات، وأي قطعة ب5، ب10، 15. كتير في موديلات حلوة. 10 كمان. عنده كتير موديلات حلوة ومميزة. عنده كتير موديلات مميزة وأسعار رخيصة. أسعار الشالات هون كتير رخيصة، موديلات حلوة. هلا هدول 15 ليرة بس. أمي رسمية بس لأولاد صغار. غرف قلبي، أنا كثير بحب لبس الأولاد. ما شاء الله عقبال يصير عندكم أولاد وتلبسوهم وادعوا أنا كمان. أنا كثير بحب لبس الأولاد الصغار، خصوصي البنوتات، يغرف قلبي عليهم. حبيت شارك معكم مشترياتي، أكيد صار عندكم فضول تعرفوا شو اشتريت. اليوم توفقت بكتير شغلات حلوة ورخيصة. هلأ أول شي رح بلش بهذا الطوق. هلا على فكرة رح تلاقوا مثله هذا عند علا. نحن اثنيناتنا حبيناه واخذناه، يعني نفس الموديل. هو هيك كتير حلو، صاير الألماس فيه على ذهبي. سعره 15 ليرة بس، ومن ورا هيك صاير مثل ريبان. ايه، وهيك حسيته رسمي كمان. هلا هاد الحلق طبقته عليه كمان. هلا هدول موطن، حقه 5 ليرات بس، عم تتخيلوا يعني قديش رخيص. هلا هو كل 1 دولار يعني 5 ليرات تركي. هذا الطوق يعني ب3 دولارات، والحلق بدولار واحد. هلا هاي علبة ال eye shadow كتير عجبتني. رح فرجيكم الوانها عن قريب. شوفوا قديش حلوة ألوانها. أنا كتير بحب تدرجات هالألوان. لمعتها كمان حلوة. هلأ هون هاي بتصير لل highlighter، وهدول لفوق العين. الألوان كتير عجبتني. سعرها أبدا مو غالي. هلأ هي مو أصلية، أخذتها من نفس محل الإكسسوار. حقها 20 ليرة تركي. هلأ هون الباليتات الأصلية بصراحة كتير غالية. فأنا أخذتها يعني هي لفوق العين، مو ضروري تكون أصلية. هلأ بالنسبة لهذا الشال كمان رح تلاقوه عند علا. أنا وعلا شوي تقريبا يعني نفس الذوق، فأحيانا كتير بتعجبنا نفس الموديلات وبناخد نفس الشغلات. كمان أخذنا منه اثنيناتنا. هلأ الميزة اللي فيه إنه له شوية لمعة. لون البيج مع الأسود كتير حلو، أنا كتير بحبه، ويعني بتحسي بيطبق مع الكل، شو ما لبستي تحته بيطبقوا، خاصة الأسود. هلا اخذت كمان هاي البلوزة. هلا انا من عشاق ال tiger، كتير رح تلاقوا بلبسي بعدين بدخل ال tiger، كتير بحبه، وحبيت هاي البلوزة اليوم. رح احاول افتح لكم اياها تشوفوها. هلا هي صايرة اسود وداخلها ال tiger، وإلها من تحت هاي شوية زمة، صايرة بين رياضية وقصيرة. وقتي لليوم، إن شاء الله يكونوا عجبوكم. اكتبوا لي بال comment شو أكتر شغلة عجبتكم من.